حول ولا قوة إلا بالله العظيم. شاهد هذا الشخص يضرب إمام، لا حول ولا قوة إلا العظيم. علامة الساعة الكبرى، لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم، لا حول ولا قوة بالله العظيم، لا حول. ان شاء الله famille، السلام عليكم، سلام الله عليكم الخوت، تحياتي. بلا ما نطولوا في الموضوع اخوتي، غندخلوا في الموضوع نيشان. هذا الشيء الفيديو اللي شفتو دابا، النادي في اوزباكستان، السبب الله اعلم، ما جيت نقول لكم ان السبب ما عرفتش علاش، الا ان ما خدناش تشوفوا هذا الشيء، لان ملي تتصلي راه تتكلم مع الله سبحانه وتعالى، ماشي تجي تخسر الصلاه، لان الناس يصليو التراويح وتجي تخسر الصلاه، راه حشومه وعيب. واخا الا كان في قلبك الاسلام احترم، غير حتى يخرج بعدا من الجامع وهضر معاه وتحاور معاه وهضر معاه، ولكن الصلاة تتبقى صلاة، احتراما وتقديرا للصلاه، لان بنادم خاصو يحترم. وهذه رسالة اخوتي، ان هاد الفيديوهات هادو ما خاصناش نبقاو نطلعوا، بقاش يلوحهم بنادم، هادو بغاتكم ما ديروا بهم، هادو الخوا الخاوي. وتحياتي لكم والى اللقاء في فيديو اخر اللي تنوصل لكم الرساله، وتحياتي.